شوف هذا قطار جاي ما شاء الله. شوف هذا كيف. احنا اليوم جاب محطة كهرباء، محطة قطارات. شوف هنا نزل. هذا جاء، هذا قطار جاي كيف كبير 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 طويل مرة. حق بدأ، هذا بدأ. ما يوقف هنا ولا وقفت لسه ما خلص. كمان احنا صور طويل ما شاء الله لين اخر هناك فيه. شوف هذا قطار وصل اليوم. هذا قطار بضاعة، حق بضاعة. هذا قطار. هذا الناس هنا جالسين انتظار هذا يعني مشان يجي بعد 3-4 ساعة ممكن يجي قطار. حق ركاب، هذا ما في حق ركاب، هذا حق هذا بضاعة. شوف كيف حلو كبير كبير. عربية مليانة بضاعة ما ادري ايش فيه. شوف اشتغل، وقفت نص دقيقة والثاني اشتغلت. ممكن اخذ حاجة بارد ما بارد من محطة ويمشي ثاني مرة. شوف كيف. هذا مسكر باب ما يقدر فك واحد، لو فك في الشارع تل بدا على طول يمسكوا هم. شوف سوي قفل وهذا في ورقة. اي في باب في ورقة. شوف كيف. دحين تصير سرعة. اول كان بطيء مرة، دحين سرعة. फिर क्या करना इस तरह लगे तो पहुंचा जाए इतने सिर्फ तैयार रखी इंज लगेगा स्टेशन को मिले دحين احنا واقفين زي بين ايش تدور كله حاجة دنيا. لو احنا شوف كده عربيات بين كل محطة يدور. الله يلخبط. شوف قديش كبير لسه ما خلصت. قديش كبير هذا. شوف لسه شوف كم ما ادري 100 عربية ولا اكثر زي كده. والباكستان ما في. باكستان كل شيء فيه الحمد لله. باكستان كل حاجة فيه. حتى شوف ها قطارات ماشي حق محطة. دحين يصير سرعة. شوف صار أكتر دحين. شوف قديش كبير. والله ما شاء الله واحد ماكينة يشيل كله هذا. بعدين هذا قطار كبير يعني في كبير يعني في قطارات يجي صغير. هذا كبير. هذا شوف آخر هذا يجي زي كده. هذا خلاص راح. هذا عكس. هذا ما هنا في صغير كده مسجد نفر يبقى يصلي هنا حق مويه يشرب مويه. هذا نفر شوف سوي صورة حقه. هذا داعية ما يحصل ما ادري فين راح. هذا نفر قال واحد شهر ما يحصل. هذا نفر فين راح ما ادري. دور. السلام عليكم.